السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نصاوبوا مع بعضياتنا كاب كيك وبان كيك بدقيق القمح الكامل بدون سكر. وصفه سهله وصحيه وكتجي لذيذه، والنتيجه كما كتشوفوا مشهيه كما شفتوا شكلا ومذاقا. ان شاء الله غادي تشوفوها وتجربوها ان شاء الله، وان شاء الله تصيفطوا لي التجربه ديالكم كيف ما العاده في الفيسبوك ديالي او الانستغرام. غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف ان شاء الله، وان شاء الله غادي نصاوبوا هذه الوصفه مع بعضياتنا، ونتمنى انكم تكملوا معايا الفيديو للاخير. بالنسبه للمكونات اللي غنحتاج في هذه الوصفه، عندي جوج ديال البيضات، واحد القبيصه ديال الملح، عندي هنا واحد شويه ديال القرفه الا بغيتو تنسموا بها. الا ما بغيتوش ممكن انكم ديروا الفاني او قشره الليمون اللي بغيتو، قشره الحامض. هنا عندي كاس ديال الحليب، هنا عندي كاس مع مرش ديال الزيت، عندي العسل. الا بغيتو تستخدموا السكر غديروا كاس ديال السكر مع مرش. هنا عندي الفواكه المعسله اللي صوبت معكم في القناه، غنخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. وهنا عندي شويه ديال الزبيب، هنا عندي دقيق القمح كما كتشوفوا راه بالنخاله ديالو، يعني ما حيدت منه حتى شي حاجه. وهنا عندي واحد الخميره ديال الحلوى، وغنستخدم واحد المعلقه ديال الخل، اي خل متوفر عندكم. انا عندي هنا الخل ديال الحامض، نتوما استعملوا الخل الابيض، الخل العادي اللي كيكون عندنا في الدار. وغنبداو على بركه الله في الوصفه ديالنا. غادي ناخذ بسم الله جوج ديال البيضات، ندير معهم واحد القبيصه ديال الملح، ضروري من الملح. بالنسبه للناس اللي بغاو يديروا السكر كما قلت لكم غديروا كاس مع مرش ديال السكر، انا غندير في بلاصتو العسل. غادي ندير هنا واحد 3 المعالق عامرين ديال العسل. الناس اللي كيبغيو الوصفات الصحيه ممكن انهم يستغناو على السكر ويديروا بلاصتو العسل. كما قلت لكم المعالق يكونوا عامرين، وحتى الزيت البنات الا بغيتو يعني ما تكثروش الكميه ممكن ديروا غير 3 المعالق ديال الزيت بالنسبه للناس اللي كيبغيو وصفات تكون صحيه. غادي نخلطهم مزيان. نضيف معاهم الحليب والزيت، ونضيف معلقه ديال الخل والمنسم ديالي اللي هو القرفه، واحد المعلقه صغيره ديال القرفه. ودابا غادي نضيف الدقيق بسم الله. هنا عندي 3 كيسان ديال الدقيق، غنخلط ونشوف. نضيف معها خميره وحده، الخليط البنات ما يكونش ثقيل بزاف وما يكونش خفيف بزاف، يعني بحال هكا. نزيد مازال غير واحد شويه صافي على هذا الشكل البنات. يعني خدات لي انا 2 الكيسان، لا 3 الكيسان لاروب، 3 الكيسان لاروب ديال الدقيق. غادي ناخذ هنايا واحد الطبسيل اللي فيه شويه ديال الدقيق، غندير فيه هاد الفواكه المعسله وهاد الزبيب. نحاول باش ملي نضيفهم ما يهبطوش لتحت.
وغادي نخلطهم مع الخليط. خديت هنا لاطه اللي غندخلها للفران، درت فيها المول وغادي ندير فيها هاد الكويخطات هادو. وغادي ناخذ البنات بالمعلقه، تقريبا معلقه عامره، وندير في هاد الكويخطات هادو. هنا فاش درتهم في الكويخطات نحاول ندير لهم غير شويه هكا من الفوق. وغادي ندخلهم البنات الفران، يعني يكون مسخن من الفوق ومن التحت على درجه حراره 180 ونرجعوا من بعد. هنا البنات هنا من بعد ما شاط ليا هذا العجين، يعني كنت معوله انني نديرو في ليمون حتى هو بنفس الطريقه، وانا نقول علاش ما نجربش انني نديرو بحال الشكل ديال البانكيك ونشوف معكم النتيجه. فبالنسبه ليا زدت ليه شويه الحليب، غير واحد شويه، ودابا غادي نديرو في المقله ونشوفوا النتيجه كيفاش غادي تكون. ناخذ واحد المعلقه نزيد عليها واحد شويه، دغيا البنات قلبوها لانها كتحمر دغيا. قلبتها للجهه الاخرى، ها هي البنات تحمرات من الجهه الاخرى. نحيدها دابا. وغادي ندير واحده اخرى لانها بانت لي جات زوينه، يعني انا درتها غير تجربه وذقتها بانت لي المذاق ديالها لذيذ. راه البنات دغيا كتحمر، غير تحسوا بها تحمرات قلبوها، ما تعطلوش عليها بزاف. انا دابا دايرها على نار مهيله ودغيا كتحمر ودغيا كطيب. كما قلت لكم البنات هذا البانكيك هذا راه غير مجرد تجربه. كيعجبني بزاف نجرب شي حاجه ونفكر في شي فكره هكا من راسي ونجربها. الحمد لله ها هي صدقات وجات زوينه. هادشي علاش قلت انني نصورها ونشاركها معكم باش حتى نتوما تجربوها، خاصه الناس اللي كيديروا الريجيم وكيبغيو وصفات بالقمح الكامل وما يكونش فيهم يعني السكر، فهذه وصفه مناسبه. وكذلك بالنسبه للزيت، فكما قلت لكم من قبل الزيت ممكن انكم ديروا غير 2 معالق ديال الزيت فقط، وممكن ديروا زيت الزيتون الا ما بغيتوش ديروا الزيت العاديه ديروا زيت الزيتون. والعسل ممكن ديروا غير 2 معالق اولا غير معلقه ديال العسل على حسب اللي بغيتو نتوما. نحاول نقلبهم غير بشويه. انهم هشاشه البنات. كما شفتوا اللون ديالو كيجي محمر وزوين. وهذه هي النتيجه البنات. كما كتشوفوا البانكيك ديالنا والكاب كيك بجوجهم كيجيو رائعين ولذيذين البنات في المذاق. نتمنى انكم تجربوهم وان شاء الله غادي يعجبوكم. كما شفتوا ها هو البانكيك كيجي محمر وحتى المذاق ديالو كيجي زوين. كما شفتوا من الداخل راه كيجي يعني طيب مزيان، كيجيو فيه زوينين هاد الفواكه المعسله، كيعطيوه مذاق وكيعطيوه شكل زوين. وبالنسبه للكاب كيك البنات حتى هما كيجيو روعه في المذاق وحتى الشكل ديالهم كيجي زوين. انا غادي نوريكم كيفاش كيجيو من الداخل ديالهم.
كيجيو طايبين وهشاش، ما كيجيوش يعني ثقال. ممكن الحاجه انها تكون صحيه وفي نفس الوقت تكون لذيذه. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، ولا عجباتكم طبقوها وصيفطوا لي التطبيقات ديالكم كيف ما العاده. ونتمنى الى عجبكم هذا الفيديو تشاركوه مع الاصدقاء والاحباب ديالكم عبر مواقع التواصل الاجتماعي، صيفطوا لهم الفيديو باش حتى هما يجربوا هذه الوصفه ليهم ولوليداتهم، ونحاولوا اننا نديروا وصفات صحيه ونتقاسموها مع افراد العائله ديالنا. وكنتمنى انكم الى شفتوا الفيديو اول مره انكم تشتركوا في هذه القناه وتفعلوا الجرس باش ان شاء الله الفيديوهات الجداد توصلوا بهم. وشكرا لكم بزاف على المشاهده وعلى التشجيع.